Audio Jungle. Salam alaikum. Dans la vidéo, on va continuer de faire la correction d'examen de statistiques descriptives du prof Khalid Choukri. Donc, la deuxième partie de l'exercice numéro 1, dans la suite, on se restreint à y appartient à 40, 60. Donc, on a la condition qui est y qui est 40 60 المجال 40 60. Donc هذا المجال 40 60 اللي هي لا كونديسيون راه هو ليفيكتيف. دونك ليفيكتيف ديالنا ان اي هو 5 3 3 1. دونك مني لا كونديسيون كاينه في y دونك لا فاريابل اللي غادي ناخذو راه هو اكس اي. دونك لا فاريابل هو اكس اي وليفيكتيف اللي هو ان اي ديال لا كونديسيون. Donc, la première question, on a dressé le tableau statistique, les fils fréquence qui est croissant, et la masse relative qui est croissant. La deuxième question, on a calculé la moyenne, la variance et le coefficient de variation, le CV. Donc, la troisième question, on a calculé le premier quartile et le troisième quartile. La quatrième question, on a calculé la médiane. Cinquième question, calculer l'indice de Gini puis commenter le résultat. Et la dernière question, on a tracé la courbe de concentration de Lorentz. Donc, بالنسبة للكيسيون نيميرو 1 قلنا نتراسيو لو طابلو ستاتيستيك ونديرو فيه الفريكونس. دونك الفريكونس كنوطيوه اف اي وهو 5 على 12 دونك صافي 43 3 على 12 اكسيتيرا، والمجموع ديال لي فريكونس خصو يكون كيساوي واحد. الا ما خرجنا واحد خصنا نديرو دي ماجوراسيون في شي وحدين. دونك كنحسبو حتى الفريكونس كيميلي كرواسون. دونك كنبداو 0.42 0.42 زائد 0.25 اللي هي 0.67 زائد 0.25 اللي هي 0.92 زائد 0.08 اللي هي 1. دونك كنحسبوا لا ماس غولاتيف. دونك لا ماس غولاتيف هي ان اي في اكس اي، مي ما نقدروش نضربوا عدد حقيقي في مجال. دونك سي بور سا كناخذوا لو سونتر ديال اكس اي. دونك لو سونتر اللي هو 17 ونص كي درنا ليه 15 زائد 20 مقسوم على 2 اللي هي 17 ونص، 20 زائد 25 مقسوم على 2 اللي هي 22 ونص اكسيتيرا. دونك غادي نلقاو لي سونتر. دونك في هذا لو كا ما غاديش نديرو ان اي في اكس اي، نديرو ان اي في لو سونتر ديالو. هذا هو لا ماس غولاتيف. دونك ان اي في سي اي هي لا ماس غولاتيف وكنوطيوها ام اي. دونك 5 في 17 ونص اللي هي 87.5، 3 في 22 ونص اللي هي 67.5 اكسيتيرا. دونك من بعد ما حسبنا لا ماس ديال هاد لا سيري ستاتيستيك، دونك كنحسبوا لا ماس غولاتيف. دونك لا ماس غولاتيف هي الفريكونس ديال لا ماس اللي كنوطيوها كيو اي اللي هي ام اي على غرون تيم. دونك كنشدو 87.5 نقسمو على غرون تيم اللي هي 270 تعطينا 0.32. 67 ونص مقسوم على 270 اللي هي 0.25. 82 ونص مقسوم على 270 اللي هي 0.31 و 32 ونص على 270 هي 0.12. دونك لا سوم ديالهم خصو يكون كيساوي واحد، سينو خصنا نديرو دي ماجوراسيون. دونك كنحسبو لا ماس غولاتيف كيميلي كرواسون. دونك لا فريكونس ديال لا ماس نديرو ليه الكيميلي كرواسون. دونك 0.32 زائد 0.25 اللي هي 0.57 زائد 0.31 اللي هي 0.88 زائد 0.12 اللي هي 1. دونك هذا بالنسبه للكيسيون نيميرو 1. بالنسبه للكيسيون نيميرو 2 كنحسبوا لنا لا موين et la variance et le coefficient de variation. دونك بالنسبه لا موين اللي هو اكس بار هو 1 على ان في لا سوم ديال ان اي في سي اي على دونك في ان اي على سي اي اولا في ان اي على اكس اي. دونك سي اي بالنسبه عندنا كاركتير كونتيني، يكون عندنا كاركتير اللي هو ديسكري في اكس اي. دونك ان اي في سي اي حنا ديجا كالكوليناها. دونك هو لا ماس. دونك حنا كناخذوا لا سوم ديال اللي هو 270 كنقسموا على 12 تعطينا 22.5. بالنسبه لا فاريونس دونك هو 1 على ان في لا سوم ديال ان اي سي اي او كاري ناقص لا موين او كاري. دونك ماشي نشدو هاد لا سوم اللي هو ان اي سي اي ونرفعو او كاري، اتونسيون خاصنا نشدو ان اي اللي هي 5 نضربوها في سي اي او كاري اللي هي 17 ونص او كاري غتعطينا دونك غتعطينا هي 1531.25. دونك خاصنا نزيدو واحد لا كولون نسموها ان اي في سي او كاري باش نحسبو ليها لا سوم ديالها. دونك سوا نشد 5 ونضربها في 17 ونص او كاري، اولا ديجا عندي ان اي في سي اي نعاود نضربها في سي اي تولي هي ان اي في سي اي او كاري. دونك 87 ونص في 17 ونص هي 1531.25. كذلك 67 ونص في 22 ونص غتعطينا هي 1518.75 اكسيتيرا. دونك كيهمنا لا سوم ديال هادشي اللي هو 6375 غادي نديفيزيوه سيغ 12 اللي هو ليفيكتيف توتال، وغادي نقسم له لا موين اللي ديجا حسبناه او كاري. دونك تعطينا 25. بالنسبه للكوفيسيون دو فارياسيون راه هو ليكار تيب دو اكس على لا موين، وليكار تيب هو الغاسين دو فاريونس. دونك الغاسين ديال 25 على لا موين اللي هو 22 ونص. دونك عطاتنا 22 ونص عطاتنا 0.22. دونك هي 22.22%. دونك بالنسبه للكاستيون نيميرو 3 قالنا كالكيلي كي 1. دونك كاين اللي كيحسب يعني البروميير كارتيل بليفيكتيف. دونك كيشدو ليفيكتيف توتال كيضربوه في 0.25 كتعطيهم واحد الريزلطا، كيمشيو ليفيكتيف كيميلي كرواسون كيقلبوا على وحده اكبر منها. دونك ميم لوجيك مي حنا نحاولوا نخدموا بداكشي اللي عندنا في الطابلو.
دونك ميم برانسيپ انا غنخدم بالفريكونس. دونك غنشدو الفريكونس توتال اللي هو واحد وغادي نضربو في 0.25 تعطيني 0.25. دونك وغادي نمشي للفريكونس كيمي لي كرواسون نقلب على اول وحده كبر منها اللي هي 0.42. دونك بما ان 0.25 اول وحده كبر منها في الفريكونس كيمي لي كرواسون اللي هي 0.42، دونك اون فاس معاه هذا هو الكلاس دو كي 1. دونك كلاس دو كي 1 هو 15 20. دونك ولا فورمولا نطبقو هي كي 1 كيساوي البورن انفيريور ديال الكلاس بلس اف 25% ناقص الفريكونس كيمي لي كرواسون ديال الكلاس اللي قبل من الكلاس دو كي 1 على الفريكونس ديال الكلاس دو كي 1 فوا لامبليتود. دونك البورن انفيريور هو 15 زائد ديجا حنا حاسبين اف 25% اللي صافي 25، دونك ناقص الفريكونس كيمي لي كرواسون ديال الكلاس اللي قبل منه. دونك الكلاس اللي قبل من الكلاس ديال الكلاس دو كي 1 راه ما كاينش، دونك زيرو. دونك على ليفيكتيف ديال هاد على الفريكونس ديال هاد الكلاس اللي هو 0.42 نضربو في لامبليتود اللي هو 20 ناقص 15، دونك يعطينا 17.98 اللي تقريبا هي 18. وقالنا عاوتاني نحسبو كي 3. دونك ميم برانسيپ غنحسبو لو رون اللي هو كا 3 اللي كيساوي اف 75%. دونك اف 75%، دونك اف توتال عندنا هو واحد مضروبه في 0.75 هي 0.75. وغادي نمشيو للفريكونس كيمي لي كرواسون نقلبو على اول وحده كبر من 0.75. دونك اول وحده كبر منها هي 0.92. دونك الكلاس دو كي 3 اللي هو 25 30. وغادي نطبقو ميم فورميل. دونك البورن انفيريور اللي هو 25، دونك اف 75% اللي هي 0.75 ناقص الفريكونس كيمي لي كرواسون ديال الكلاس اللي قبل من الكلاس ديالي. دونك الكلاس اللي فيه كي 3 هو هذا الكلاس وهذا هو الفريكونس كيمي لي كرواسون ديالو. دونك الفريكونس اللي قبل منه هو 0.67 على الفريكونس ديال هذا الكلاس اللي هو 0.25. دونك مضروب في لامبليتود اللي هو 30 ناقص 25 تعطينا 26.6. بالنسبه لكاتريام كيسيون قالنا كالكيلي لا ميديال. دونك بور فيغ لو كالكيل دو ميديال خصنا نحسبو لو رون اللي هو كا 2 واش كيشكل. دونك حنا ملي كنبغيو نحسبو كي 1 ولا كي 2 ولا كي 3 يعني كي 2 اللي هي الميديان، دونك نكونو خدامين سوا بليفيكتيف اولا بالفريكونس على حسب يعني كل واحد كيفاش كيخدم. دونك ملي كنبغي نحسب لا ميديال كنولي نخدم بلا ماس غولاتيف. دونك لا ماس غولاتيف هي باش كنولي نخدم اولا بلا ماس. دونك انا نخدم بلا ماس غولاتيف اللي هي كي اي اللي الفريكونس ديال لا ماس. دونك لا ماس توتال هي كي توتال شحال كتساوي واحد. دونك واحد غادي نضربها في 50% غتعطيني 0.5. دونك غادي نمشي لا ماس غولاتيف كيمي لي كرواسون ونشوف اول وحده كبر منها. اول وحده كبر من 0.5 هي 0.57. دونك لا كلاس ميديال هو 20 25. وغادي نطبق لا فورميل. دونك كتولي عندي عفوا هنا جي ان ايرور. médial est égal à donc QCC دونك كنحسبوا لا ميديال. دونك كدير واحد الفورميل في غلط الفورميل كاتب نفس الفورميل ديال كي 2. دونك كيف قلنا كنحسبوا لو رون اللي هو 0.50 في لا ماس ريلاتيف توتال اللي هي 1. دونك عطاتنا 0.5. دونك كنمشي لا ماس ريلاتيف كيمي لي كرواسون يعني كيمي لي كرواسون ديالها وكنشوف على اول وحده كبر منها يعني كبر من 0.5. اول وحده كبر منها هي 0.57. دونك الكلاس ميديال هو 20 25 وكنجي نطبق لا فورميل. دونك لا ميديال كيساوي البورن انفيريور اللي كيساوي عاوتاني كي توتال في 50%. دونك كي توتال في 50% 0.5. دونك ناقص لا ماس ريلاتيف كيمي لي كرواسون ديال الكلاس اللي كان قبل منها. دونك الكلاس ديالي هو 20 25 وهذا هو يعني لا ماس ريلاتيف كيمي لي كرواسون ديالو. دونك ديال اللي قبل منه هو 0.32 على لا ماس ريلاتيف ديالو اللي هي 0.25 مضروبه في لامبليتود اللي هو 25 ناقص 20 وتعطينا 23.6. دونك بالنسبه للكاستيون نيميرو 5 كنحسب فيها لانديس دو جيني. دونك لانديس دو جيني لا فورمي ديالو هي 1 موان لا سوم ديال الفريكونس عامل لي كيو سي سي اي بلس كيو سي سي اي موان 1. دونك كيفاش كنحسبوا هاد لا فورميل؟ دونك كنزيد واحد لا كولون وكنسميها كيو سي سي اي بلس كيو سي سي اي موان 1. دونك كيفاش كنحسبها؟ كنمشي للمعطيات ديالي كنمشي للكيو سي سي اي وهذا وكنجمع معاه اللي كان قبل منه. دونك اللي قبل منه هو 0. دونك 0.32 زائد 0 هي 0.32.
دونك هذا كيفاش غنلقاه؟ هو 0.57 زائد اللي كان قبل منه هو 0.32، دونك غتعطينا 0.89. دونك كذلك 1.45، دونك راه هي 0.88 زائد 0.57 تعطينا 1.45. واخر خانه دونك 1 زائد 0.088 تعطينا 1.88. دونك هادشي اللي حسبناه، دونك يعني شاك يعني كوفيسيون اللي حسبناه هنايا خصنا نضربوه في الفريكونس. دونك 0.32 خصني نضربها في الفريكونس اللي هو 0.42 غتعطيني 0.13. دونك 0.89 حتى هي في 0.25 غتعطيني 0.22. 1.45 في 0.25 هي 0.36، و 1.88 في 0.08 اللي هي 0.15. انا كنبغي لا سوم ديال هادشي، دونك لا سوم ديالهم هو 0.86. دونك غندير 1 ناقص 0.86 تعطينا 0.14. دونك comme interprétation, puisque l'indice de Gini unique c'est 0.14, donc indique une corrélation faible, c'est-à-dire que les inégalités sont très faibles. Par contre quand كان proche de 1 يعني 0.70 ولا 80، دونك راه عندنا واحد indique une corrélation اللي هي ماشي faible، دونك راه fort concentration و que les inégalités sont très fortes. بالنسبه للكيسيون نيميرو 6 كنا تراسي لا كورب دو كونسونطراسيون لورينز. دونك كندير محور الافاصيل ديالي ومحور الاراتيب. دونك حتى هو المحور يعني محور الافاصيل ومحور الاراتيب كندير فيهم واحد المعطيات اللي هما من صفر حتى لواحد. دونك صفر، 0.1، 0.2 حتى 0.9 1. كذلك هنا من صفر، 0.1، 0.2، 3، 4 حتى لواحد. وهنا محور الافاصيل كنسميه اف سي سي فريكونس كيميلي كرواسون، وهذا كنسميه لا ماس ريلاتيف كيميلي كرواسون. دونك انا من الطابلو اللي كان عندي قبل غادي نحتاج جوج ديال لي كولون، الفريكونس كيميلي كرواسون و لا ماس ريلاتيف كيميلي كرواسون ديالي. دونك وهاد لي بوين كنقدر يعني عندي هو اكس وهذا هو ايكغيك. دونك عندي 0.42 مع 0.32، دونك عطيني واحد البوين تقريبا هنايا. دونك فوالا هي هادي. دونك بالنسبه للبوين الاخرى 0.67 مع 0.57، دونك 0.67 هي هادي و 0.57. دونك البوين الثانيه البوين troisième بوين 0.92 مع 0.88، واخر بوين ديما غتكون هي 1 مع 1. دونك 1 مع 1، دونك هاد 1 مع 1 كنصيلها مع اصل المعلم كيولي عندي هاد المستقيم اللي هو y يساوي x. دونك وكنجي عاد دابا كنلاقي ما بين هاد لي بوين. دونك هذا هو لا كورب دو كونسونطراسيون لورينز. Donc, l'exercice numéro 2, donc, on a 3 des questions. Pour la première question, un automobiliste a fait un aller-retour entre deux villes. Dans un premier temps, pour son trajet à l'aller, il a parcouru une distance de 120 km à une vitesse constante de 80 km/h. Ensuite, au retour, il a roulé à une vitesse constante de 120 km/h. Quelle est sa vitesse moyenne pour son trajet aller-retour? Ou la moyenne, je ne دونك نفهموا بعد المعطى. دونك قالنا بلي ضرب واحد المسافه ديال 120 كيلومتر ياك ما بين الالي والروتور. دونك في الالي 120، دونك حتى في الروتور غتكون 120. دونك قالك حسب لي لا فيتاس موين. دونك كاين اللي غادي يشد 80 مشى بسرعه في الالي ب 80، دونك وفي الروتور مشى ب 120، دونك يشد 80 زائد 20 120 وغادي يقسم على جوج تعطيه 100 كم/h. هذا لا موين اريثميتيك. دونك تحسبتي لا موين اريثميتيك. دونك هنا في هذا لوكا خصنا نحسبوا لا موين هارمونيك بالضبط. Pourquoi? حيت لا موين هارمونيك بعدا هو اللي غيتحسب في هذا لوكا، ولا موين هارمونيك سي لانفيرس دي انفيرس ولا موين اريثميتيك. شنو كنعنيو بهادي؟ دونك اون ليوتيليز لورسكو لانفيرس دو لا فاريابل سينيفي كيلكو شوز. دونك في هذه الحاله حنا بغينا نحسبوا لا فيتاس موين. اصلا شنو هي لا فيتاس؟ لا فيتاس راه هي المسافه على الزمن. دونك اللي غادي يحسب لا موين اريثميتيك دونك غادي يحسب بحال كوم يعني هذيك لا فالور اللي تخرجنا لي 100 كم/h. شنو كتعني؟ كتعني بلي راه يعني لا فيتاس موين ديالو باش يقطع هاد لا ديستونس هو 100 كم/h. مي راه كاين لانفيرس اللي هو لو طون على لا ديستونس، يعني المسافه يعني الزمن على المسافه. دونك الزمن على المسافه راه هو لوكا فاش غنحسب لا موين اللي هو هارمونيك، حيت لانفيرس ديال هاد الفاريابل عنده معنى. الزمن على المسافه حتى هي راه عندها واحد المعنى. دونك اللي حسبتها هذيك الريزلت اللي تخرج ليا غتقول بلي راه هاد لا فيتاس اللي مشيت بها سوا في الاي سوا في الروتور غادي ندير نفس الوقت. في هاد لوكا خديت لانفيرس اللي هو لو طون بارابور ا لا ديستونس، ماشي لا ديستونس بارابور ا لو طون. دونك كريزيمي يعني نورمالمون الا شفتي واحد الفاريابل عنده لانفيرس ديالو كيعني واحد المعنى، حيت في هاد الحاله السرعه راه هي المسافه على الزمن، والعكس ديالها راه هو الزمن على المسافه، حتى هو عنده واحد المعنى. دونك نقدر نحسب لا موين هارمونيك، ولا فورمول ديال لا موين هارمونيك هي ليفيكتيف على لا سوم ديال واحد على اكس اي. دونك ليفيكتيف اللي في هاد الحاله عندي راه هو الالي والروتور، دونك جوج
على لا سوم ديال 1 على اكس اي. دونك 1 على 80 اللي درتها في الالي، 1 على 120 اللي درتها في لوتوا، تعطيني 96 كيلومتر باغ اور. Donc, بالنسبة للدوزيام كيسيون قالنا un salarié a vu son salaire augmenter chaque année de 15% pendant 3 ans, puis de 20% pendant 7 ans. Quelle est l'augmentation annuelle pendant 10 ans? وهاد لا موين تا هو شنو كنعنيو به؟ دونك لا موين اللي عندنا في هاد لو كا سي لا موين géométrique et la racine de la moyenne arithmétique multipliée par la moyenne harmonique. On l'utilise lorsque les observations sont cumulatives. Donc هاد لا موين كنستعملوه الى لقينا بلي هاديك لا فاريابل كيدار لي واحد لوغمونطاسيون، يعني فهمتي انيال ولا سيمستريال ولا مونسيال. المهم هاد الفاريابل عنده واحد الكاركتير اللي هو كيميلاتيف، كيبقى يتزاد. دونك هنا في هاد الحاله عندنا السالير، دونك قالك كيتزاد ب 15% مده 3 سنين و ب 20% مده 7 سنين. دونك ملي يكون عندك هاد الفاريابل يعني الكاركتير ديالو راه كيتزاد، يعني من العام لعام ولا من الشهر للشهر ولا المهم اون جينيرال كيتاوغمونطا. دونك فهاد لوكا كنخدمو بلا موين لي هو جيوميتريك. دونك لا فورمول ديالو اللي هي جي كتساوي جذر من الرتبه ان ديال البرودوي، دونك هاد لاسين كيعني البرودوي ديال لي زيكس اي. دونك في هاد الحاله عندنا ان اللي هو 10 سنين، حيت مده 5 سنين تزاد مده 3 سنين تزاد ب 15%، ولمده 7 سنين تزاد ب 20%. دونك شحال عندي من عام؟ عندي ان اللي هو 10. دونك فوالا، دونك 10 يعني جذر من الرتبه 10 ديالاش ديال 15 في 15 في 15. علاش؟ حيت هاد الصالير تزاد لمده 3 سنين ب 15%، وعاد 20 في 20 في 20 7 المرات، حيت 20% تزاد لمده 7 سنين. دونك 20 في 20 في 20 في 20، دونك غتساوي هي 18.35. Donc pour la troisième question, on considère la série de mesures suivantes. Il y a 15, 26, 34, etc. Donc à les valeurs les atteindre, donc à des observations. Déterminer qui 1, qui 3, ainsi que la médiane de cette série de mesures. Donc قبل ما ندير يعني نحدد كي 1 و كي 3، دونك نحاول نرتب هاد المعطيات، يعني نبقى غادي من الصغير للكبير. دونك الا جينا نقلبوا على اصغر فالور كاينه هنا هي 13، دونك 13 ما معاوده شي مره اخرى، دونك 13 وحده. عاوتاني عندي 14 اللي تابعه 15 16 اكسيتيرا، دونك غادي نلقى 25 عاوتاني 26 ونلقى 26 معاوده جوج مرات، دونك كاين 26 دو فوا. دونك كنبقاو البرانسيپ رتبهم من الصغير للكبير، وبالتتابع الا كان شي واحد معاود راه نكتب 26 حداها 26، عاد ندوز لافالور اللي كبر مني اللي هي 28. دونك ملي كنرتبهم نجي نحطهم سو فورمان طابلو. دونك لي زيكس اي عندي هما 13 14 15 16 17 يعني 25. المهم هاد لي فالور اللي عندي هنايا كنحطهم كاملين هنايا. دونك دوزيامون شنو كندير؟ كنحدد ليفيكتيف ديالهم. دونك 13 شحال تعاودت من مره واحده، غنلقاهم كلهم تعاودوا مره واحده الا 26 اللي معاوده جوج مرات. دونك ومن نحسب ليفيكتيف توتال غنلقاه 15. دونك من بعد اش كنحسب ليفيكتيف كيميلي كرواسون. دونك واحد كنحط هنا، واحد زائد واحد هي جوج، جوج زائد واحد هي 3 اكسيتيرا، 10 زائد واحد هي 11، 13 زائد واحد هي 14، 15. دونك 14 زائد واحد هي 15. دونك لا كيميلي كرواسون خصو يحبس في 15 اللي هو ليفيكتيف ديالي. دونك من بعد كنجي دابا نحسب كالكيل دو كي 1. دونك كنحسب اول حاجه ك 1 يعني الغوند فين كاين كي 1، دونك هو 25% في ليفيكتيف توتال. دونك 25% في 15 عطينا 3.75. دونك اول قيمه اكبر من 3.75 في الطابلو هنايا هي 4. دونك كي 1 كيساوي 16. دونك بور كي 3 دونك كذلك غنمشي نحسب ك 3 اللي هو لو غون ديالي كيساوي 75% من ان اللي هو 0.75 في 15 عطينا 11.25. دونك اول فالور كبر من 11.25 اللي هي 12. دونك كي 3 كيساوي 32. دونك بور كالكيلي لا ميديان راه هو كي 2. دونك غنمشي نحسب ك 2 اللي هو 50% في ان. دونك 0.5 في 15 عطينا 7.5. اول وحده كبر من 7.5 هي 9. دونك اوتوماتيكمون لا ميديان ولا كي 2 راه هو 26.